هذه القصيدة مهداة إلى الشيخ سعدون حماد المقاطي العتيبي، أحد أعضاء مجلس الأمة في دولة الكويت الشقيقة. يا الله يلي يجينا الرزق من يمه، يا خير من ينذكر واسمك هو البادي. مهما نسوي من المجهود والهمة، لازم بتوفيق منك وعون وسنادي. فرج هموم تخص الجاش وتعمه، اليقلت راحت تجيها جواز وفرادي. يراك بلي طويل الخط ما همه، مصمم للعكاش وطيل أبعادي. صنعت يهود نزممهم فيه مهتمة، لين أتقنوا صنعة اللكزس توكادي. اللي طرى حرف علم وسايق خمة، ثم رتب الأزفلت مشي قام يزدادي. عليه درب يدل الدرب واليمة، أبو سعد غير عن ذربين الأولادي. يا أبو سعد بتله في ظرف ومهمة، منصاك يم الكويت تسفيت الأنكادي. ونجيت وسط الكويت المجد والقمة، دار الصباح على كارم وهل الأمجادي. بلغ سلامي الرئيس مجلس الأمة، بين ما حد يجهل السعدون حمادي. شيخ اللي قام بالعلم القوي تمه، سيف ينومسك مهموس ردادي. لمجلس فيه سموا الناس ملتمة، على الشحم والقبال وبن وقنادي. ريف جنابه للأجناب وبني عمه، وليان خيته يقول الصعب ما تسادي. من يوم هم ورع وصل الجود في دمه، حر مراقيه في العسرات واعتادي. مراجله تسايده في ذمتي ذمة، يبي دلي يبى مثل التبيادي. يلي يجي لك ولد يبول ولد سمه، ولا ظن يطلع مثل سعدون حماد.